اهلا وسهلا بالكبيدات، نتمنى يا ربي كلكم تكونوا بخير وعلى خير. نهار جديد اختي وفيديو جديد. واخا اختكم ضاربها البرد، المهم ما تدوش على الصوت ديالي، راه مهرس منغنغ، ما نعاود ليكمش. الله ينجيكم، عرفتي ضربني البرد. ولكن واخا هكاك بعد العمل اختي، روتين بعد العمل، ديتكم الجوطيه وما تحشموش اختي تلبسوا من الجوطيه. انا بعدا كنلبس من الجوطيه، خاصك غير تناسقي اللوينات البنات، ويبداو الناس يسولوك منين شريتيهم يا فلانه. المهم البنات كنلبس من الجوطيه، واخا كانوا جاوني بعض الكلمات في واحد الفيديو كنت شاركت معكم واحد المره الجوطيه، وقال لي اويلي على تلبسي من الجوطيه سقرامه. لا ماشي سقرامه اختي، بنادم اللي عنده المسؤوليه خصو يرد البال. وهي علاش جبت لكم اختي هاد المعلومات الجداد. الغزالات اللي فيه شي حرفه والله ما تحيد، واخا ما عرفت شنو وقع. البنات المهم خرجت من الخدمه وجيت نضرب دوره في الجوطيه اللي كاينه ما بعيداش على جوماسي في غو كالون، ودابا كنتسناهم يحلوا. المهم غادي نفرق معكم كاع الهميزات كما مولفاكم. وهاد الجوطيه البنات راه كتبيع الحوايج جداد والقدام. كاينين الحوايج اللي دايرين غير انو و50 سنتيم، عرفتي شنو هي 50 سنتيم؟ سروال تجي للولاد كلها اللي كنتي ولا الراجل تلقاي اختي لي مارك ليفيس، تلقاي اي حاجه. المهم كنتسنى فيهم يحلوا، تيحلوا مع 4 ونص. وبغيت نقول لكم البنات راه تيحلوا حتى نهار السبت مع الصباح. غادي نخلي لكم السوايع ديالهم، وان شاء الله غادي نفرق معكم اي حاجه لقيتها لداخل مزيانه. كان نهار فرقت معكم الفات سي دوماج، كاينين المتتبعات اللي مشاو وتقداو، وكاينين اللي ما لقاوش الفات. ودزت البنات لافارماسي، خديت ديك البوماده ديال العصب اللي كنت قلت لكم. هاد كيما قلت لكم البنات، خديت هذيك البوماده هذه خديتها للمتتبعات باش ما يطيح ليا الصاك تاع المغرب اللي طلبوها مني. يعني غادي نصيفطها لحليمه البنات، راه غادي نصيفط لها الصاك هذا الاسبوع، نصيفطها لحليمه. والبنات اللي اتصلوا بيا وخلاو لي ميساج في الخاص في واتساب انهم باغيين هاد البوماده ديال العصب، ديال الصداع تاع الظهر، ديال المهم ديال النفاخ ديال الرجلين وتيسا، راه المهم تقديت لكم البنات سلعتكم ها هي. وان شاء الله غادي نصيفطها لكم. كما قلت لكم راه بتخلصوا غير البوماده والترونسبور سيتو البنات. المهم خليكم معايا ندخلوا للجوتيه نجيبوا دوره ونفرق معكم هذا النهار بعد العمل. ايوا البنات شفتوا اش قلت لكم، راه كاينه الجوتيه وكاينه الجوتيه سعيده. ديما كتجيكم بشي حاجه اللي فريمون تقدروا تلبسوا بلا ما تحشموا. كما كتشوفوا لي بوت جداد البنات جداد، لي باسكيت جداد، الصبابط جداد، ما فايتينش 3 اورو 4 اورو 5 اورو لي بوت. يعني 5 اورو لي بوت اختي، من المستحيل تشري بهذا الثمن. ولي بوت زوينين وكاليتي، تتلقاي حتى لي بوت تاع زارا. شوفوا هذا البنات 4 اورو، هذا لورانج، واحد المارون اورانجي غزال. يسمحوا لي على صوتي. وهذا المونطو تاع لي فام كاين في الكاكي وكاين في الكري البنات، غزال غزال غزال. دايرين ليه 3 زورو اختي. كاينين جميع لي طاي 42 40 46 حتى ل 50، تصوروا حتى ل 50 البنات. سراولة الجين كتلقاي ليفيس، كتلقاي ايتام، كتلقاي زاغا، وحاطين لك داكشي بالالوان كما كتشوفوا. تريكوات حتى هما هكاك، الشقير باقيين جداد 5 اورو. كنعرفوا ان وليداتنا دغيا تيقطعوا الشكار. لا فيسيل اختي، شوفي لي طاس 6 ب 2 اورو، زليفات ب 50 سنتيم، القوامل ب 3 اورو. راه لا غلا على المسكين. واش اختي بحال هاد الجوطيه ماشي تشري منها؟ نقولها يا اختي وراسي مرفوع. المهم انتم معايا. المهم الغزالات، هنايا كنلقاو الصبابط اللي ملبوسين مره ولا جوج، لان شي حد بحال هكا كيشري شي صباط تيلبسو عاد تيقول اي ما قادنيش، مزيرني ولا كبير عليا. تيجيبو كيعطيه لهاد الجمعيه. وهاد الجمعيه البنات اللي سميتها سوكور بوبولير، تيبيعوهم، وهاد الفلوس اللي كيربحوا تيعاونوا بهم الناس المحتاجين. بحال تيصيفطوا لهم بحال هكا لي زيتيديون قروا لهم وليداتهم، شي حد ما عندوش المدخول كيعطوه الماكله. يعني عندك الحق تمشي تجيبي الماكله 2 مرات في الاسبوع للناس المحتاجين، لانك كتجيبي لهم شي ورقه انك فريمون ما عندكش المدخول. شوفوا البنات المونطو تاع مونغو، لا مارك مونغو 10 اورو. المهم غزالات الكبيدات، خوتكم ما عندهاش الزهر زيرو. شريت السروال البنات ب 3 اورو، راكم غادي تشوفوه معايا. ايطام من الجوطيه. وشريت لي بوط وجوج سبرديلات. ونسيت لتحت تاع البيجامه، يعني شريت هاد البيجامه ب 3 اورو. وكاين لتحت ديالها السروال. نسيت السروال بلي كان السيد تيحط ليا في هاد الصاك، نسيت ما درتش السروال تاع البيجامه. والسروال اللي خديت انا من ايطام غدا نرجع عليهم مع الصباح تيحلوا السبت.
المهم هذا هو الفوق البنات. فوالا هادي البنات 4 اورو. ها نتوما لا غلا على المسكينه اختي 4 اورو. قول يا سعيده دابا خليتي ليهم نتيا 5 اورو نسيتيها تما، صدق عليك هادشي نزيدو 1 اورو للبياسه. ولكن البنات ها نتوما جوج سبرديلات ب 8 اورو، جوج اختي ب 8 اورو. ماشي هادي هميزه. ولي بوط اختي لبسي وتبرعي ليا ب 5 اورو. لي بوط جداد الا بغيت تاخديهم خاصك على الاقل واحد 60 اورو. انا خديتهم غير ب 5 اورو جداد البنات. فرانشمون هاد الجوتيه راه روعه، وانا ما كنحشمش زعما نقول لكم ما كنلبس من الجوتيه، لان كنشري بياسات اللي هما باقيين جداد وحتى القديمه البنات. السروال اللي نسيت عندهم راهو قديم ولكن باقي نقي. غدا ان شاء الله نصبح عليهم على الصباحي. المهم البنات ما نسيكمش في هاد لي بوماد. ما تنساوش البنات راني خديتهم البنات اللي كوموندوهم عليا في الخاص. الساك ان شاء الله غادي يخرج من ليون نهار الخميس. الا شي وحده فيكم باقا باغيه سان برنار العصب كما قلت لك، طوندينيت كما قلت لكم، مرحبا بها تقول لي. وراكم ما كتخلصوا لا زعما كتخلصوا غير الثمن تاع الكريم والثمن تاع الترونسبور. ما كنتفضل معكم حتى حاجه في سبيل الله. وبلي يمشيو عند حليمه لمراكش غادي تخلصوا الامانه باش توصلكم للمدينه فين كاينين. المهم انا خديت غير على حساب لي كوموندو عليا البنات في الخاص. ها نتوما خديت في المجموع كوموندو عليا البنات خمسه تاع لي كوموند اللي خديت. فوالا الغزالات. وخديت هادو تنقيو بهم. هادو ننصحكم باش تنقيو بين سنانكم. واخا كنديروا لا بروسا دون البنات راه ما كيتنقاوش لينا مزيان. كناخذهم انا ديما واحد الشويته كنخشوها بين سناننا باش تحيد لينا الماكله اختي وما تكونش الريحه الكريهه. هادشي اللي كاين الغزالات. المهم خليكم مع الفيديو. ايوا اختي ندير واحد شويه الدجاج في قويميله صغيره ببصيله، درت عليه الكوامه البنات، درت عليه الخرقوم والبزار والسكينجبير والزعفران. ودابا ندير عليه بصيله طق شويه الزيت ونحلقوا عليه اختي. عرفتي بنادم اللي كيجي من الخدمه عيان مدقدق تيبغي الساهله. وهذيك لاصوص غادي نسقيو بها شويه تاع الروز، وندير واحد الشليضه تاع الطوماط موزاريلا. يا ونغسل واحد العرام تاع الماعن ورايا ما نعاود لكمش حيت الماكينه كدور. ماكينه تحك وانا نحك وما واصلين فين. يا اختي تشهيت فهاد اللحظه. شوفوا البراد تاعتي راني معمره اتي اختي باللويزه. اللويزه العزيزه. وفي هاد اللحظه تشهيت تكون عندي بنيه. ايوي ساعه الولاد ما كيديروا والو، ما يعاونوش في هاد الاشغالات. المهم البنات مريضه ولا ما مريضاش الله ينجيكم ضروري الشغالات كيتسناوني فين ما دخلت من الخدمه. كيتسناني العشاء، كيتسناني الصابون، كيتسناني المصلوح. قول يا سعيده كلنا بحالك. المهم البنات غادي نفسر لكم واحد الفورماسيون كاين هاد الايامات. خليكم معايا ما تمشوا فينا البنات. هذا هو البرودوي اللي قلت لكم ديال الكغا، يعني اللي كيكون المواعن فيهم ليدام كترشيهم بهذا البرودوي. اللي كدوزي له الصابون بالزربه تيبقاو المواعن تيلمعوا. الحيوط، الزليج، الثلاجه، اي حاجه حتى الارض. الريحه تاع الحامض تختاري الريحه اللي بغيتي. غالي نرميو هاد البطيطه. نمشي نشوف لا باقي عندي شي شويه الزيتون ولا ما بقاش. درت هاد الزويتينات هكا. فوالا اختي نقربكم حدا الطواجن ديالي. الطواجن ضروري اختي الفلفله حاره، زويتينات، بطاطا، فيه 4 الجوانح و4 تاع الفخيضات. البنات ضروري اختي نجيب لكم شي خبار زوينه. والخبار زوينه تاع اليوم وهي ان بول امبلوا فاتحه بزاف تاع لي فورماسيون. ان شاء الله غادي ندير لكم شي فيديو خاص بلي فورماسيون تاع هاد الشهور الجايين حتى شهر واحد. منهم واحد راه غادي يبدا هاد الايامات باش تقدري تخدمي في لي ريستورون سكولير. يعني البنات اللي كانوا كيقول لي سعيده كيفاش نقدروا تنخدموا في المدارس في المطعم المدرسي، كاين واحد الفورماسيون تاع 3 شهور كتخلصوا عليكم بول امبلوا البنات وكتزيد تخلصكم من الفوق. ان شاء الله غادي نفسر لكم
في الفيديو الجاي. المهم هانتوما معايا. شيوا اختي نديروا واحد الماكينه. شوفوا البنات، بما اننا كنهضروا على الماكينه البنات، غادي ندير هاد بيكربونات تاع لا كويزين، غنديرها في الماكينه على حساب الحوايج البيوض هكا. وشوف اختي شحال تاع السبرديلات خصهم كلهم يتجمعوا، يتصبنوا ويتجمعوا. هادو راه خصهم الصابون اختي. البنات بيكربونات، بما انني وريتكم ان كنستعمل بزاف بيكربونات انا للصابون، ممكن لكم تستعملوها الحوايج الملونين. كتلعب واحد الدور بحال الدور تاع جافيل، غير هو جافيل اللي حطيتيه على الحوايج الملونين ما نعاود ليكمش، يعني كيخسر الحوايج. ولكن بيكربونات الا حطيتيها على حوايج ملونين ولا بيضين كتخدم نفس الخدمه تاع جافيل، يعني كتحيد لكم كاع لي طاش ما كيبغوش يحيدوا بالزربه، يعني لي صوص ولا ليدام ولا اي حاجه. ودابا كنجمع اختي هاد الحاله، تنهزوا الحاجه ما كنرجعهاش لبلاصتها. انا ديما كنبروفيتي ندير شي حاجه قدامي، جوج حوايج في حاجه اختي. المهم البنات كملتها بالطي ديال الحوايج قدام التلفازه. هذه هي الروتين ديالي اختي بلي كنكون خدامه، كنتم جايه في الطريق تندير شي حاجه قداميه مقضيه خاصاني، يا اما كنجيب ديما دويره في هذه الجوطيه جوج مرات في السيمانه. علاش كنقول لكم البنات جوج مرات في السيمانه؟ لان تيكون لاغيفاج، تيغيروا السلعه، تجي سلعه جديده كطيحي فيه ميزات زوينين. وما نعاود لكمش هذا الجبل تاع الحوايج، وليت تنكره الحوايج. وشتي هاد الجلسه البنات راني كنعاون برجليا باش نطوي. الا لاحظتوا كنحط نسرح فوق رجليا وكنجيب الرجل الاخرى باش نجمع التريكو، يعني دايره الرياضه اختي في نفس الوقت. اختي نقادوا لي ميسكل ديال الفخاط حتى هما خدامين جوج خدمات، نطويو ونطريدو مع ريوسنا. المهم الغزالات تنبغيكم كلكم، شكرا على المتابعه ديالكم، على الدعم ديالكم. وتنتمنى يا ربي الناس اللي يتلاقاو مع هذا الفيديو يعملوا لي اشتراك الا جات على خاطركم فضلا وليس امرا. وان شاء الله الفيديو الجاي ونخليكم باش نكملوا لا سواغي مجموعين. نقول يا سعيده لا سواغي ما كاين غير تماره اختي. تنعرف نتوما راه نفس الشيء، ولكن كنبغوا نفرقوا حويجات معاكم لانكم صراحه كنحسبوكم قراب منا، كتسولوا فيا، كتبغوا تعرفوا اشنو كندير. انا كنفرق معاكم اي حاجه بلي ديتاي الزوينه والخايبه، والهلا لاقينا اختي مع الخايبه.